السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم حسين سفاح. اليوم حلقتنا تختلف تماما، اليوم حلقة انتقادات بعض مجاهيل الفيسبوك. شوفوا المحبس بعد يعني ذولا قاعد يطلعون بالاخير الاخيرة بالفيسبوك. فسننتقد اول شيء الزواحف. الزواحف عيني تنشر بنيه منشور، يصير التعاليق واللايكات مطار مطار على البنية اللي يقول ما ادري ايش نشرت لي. يقول الولد ينشر قولوا يا الله بصورة، تعليق واحد و like واحد. يعني ليش تعلق لي بنيه وما تعلق ولد؟ ليش؟ مش يعني مسوي لك الولد؟ عندك عداوة وياه؟ كاتب ابن اختك؟ شو مسوي لك؟ عوفنا من الحكي هذا. او تباح بنيه كاتبه بس hello، اكو واحد ملطلط ملطلط يعني لاخر درجه زاحف يعني هذا. الله اعجبني الكلام، ريتك كنت فارسه احلامي. وكيش كاتبه بس hello؟ شنو عجبك الكلام؟ ايش كاتبه هي؟ عفونا من ذني السوالف. شوف هذا الاخ مسوي صفحة على الفيسبوك، شوف صورته الشخصية، صورته الشخصية قاعد يصلي هو والله اكبر، وشوف اسمه نياجه الله يقبلها. من تقول ايش قاعد تسوي انت؟ فرض ابوك ضافك، امك ضافتك، اختك، عائلتك ضافتك، ما يشوفون صورتك ما يقولوا لك عيب. يعني ستة الله اكبر على عيني على راسي، حاط السجادة وطاق صوره والله اكبر عدت مؤمن وتصلي، ها ما يخالف. بس مو كاتب اسمك نياجهم، تبدل اسمك عاد ضاغطهم صلاتي، حاط اسمع الصور ضاغطهم صلاتي وجوا صفحة نياجهم الله يقبلها. ولكن هاي عفونا من هالسوالف. نروح الاول انتقاد، وهي تارا فارس. طبعا تارا فارس عندها مقطع يخرب ضحك من تقول احبكم تنفخ خدودها تنفخ، شنو هاي السمكة تطلع يا سبونج بوب من تنفخ، شايفيها اكيد هاي السمكة. واكو بنيه تجي تعيب لها. خلينا نشوف فيديو ونرجع لكم. انتقادات اليوم full full full. احبكم. طبعا رجعنا لكم بعد ما شفت الفيديو مال تارا فارس مال احبكم وتجاه براها تعيب لها. واكو وحده شفتها لقلبي من قالت لها شبيك الله يطيح حظك، الله شفتها لقلبي شفته. شايفين سبونج بوب هذاك، شايفين مثلا هاي السمكة تنفخ، هاي تعلم سبونج بوب يسوق سيارة من يسوي حادث تنفخ هاي السمكة. شايفين تارا فارس من تنفخ خدودها احبكم، ايش عندك شاب شبيك ما شايفين؟ خلونا من هاي نجي لمصطفى الحجي. مصطفى الحجي كلها تعرفه، كلها اشتهر بعد هو مصطفى الحجي. كاتني بحسه وي وي وي، هاي عرفناها والله وي وي. هاي يعني اسمه يعني بيني وبين نفسي قلت هاي يحمي، سووها مصطفى الحجي وما ادري شنو يحمي، فقلت وي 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 يستعان باسعاف اطفاء حتى يطفوه، والاسعاف تاخذ المستشفى من يحمي. بس هاي جديدة سكونونو سكونونو. خلينا نشوف فيديو. يبغى لك يوم واحد بينك وبينه وياني كلكم عيوني هكا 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 سكونونو سكونونو. تروحون غير مسبح؟ قولوا لا لا. عافية راضي عليكم. هاك عبد الله الزد يا ابن. رجعنا لكم من جديد. شفتوا الفيديو مال مصطفى الحجي؟ سكونونا شنو؟ واحد يفهمني اياها شنو؟ كتبوا لي بالتعاليق. هاي واحد يكتب لي سكونونا شنو معناها؟ عمي عيب استعتب قلت ابوي يا عمي، رجال ايش كبرك ايش قدك، برموده وقميص وهاي ذني شعراتين بقي لي اياهي، لو تصبغ لحيتك اصفر بطلها، شنو هاي السوالف هاي؟ خلي نجي هسه اخر انتقاد الي وهو جاسم الحجي. جاسم الحجي طبعا اكو مقاطع عنده حلوة واكو مو حلوة. الحلوة مالته من يحكي على البرلمانيين وهاي، اكو غيرها مو حلوة، واكو يعني يضحك هو شوية ويضحك يعني مو هسه. هسه من نجي بنحكي على فؤاد معصوم، من يقول تضحك علينا انت منو انت؟ يقول تحول دجاجه، تغير صوته من بشر الى دجاجه. ايش عندك والله؟ فهمني. والفيديو الثاني مالته يقول طول مهله 20 يوم احرر الفلوجه من داعش وحدي، اعطوني 20 راجمه. نشوف الفيديو وين ونرجع لكم. مال دجاجه ومال راجمات الصواريخ يريد يحرر الفلوجه خلال 20 يوم واحد. مليون، وبالنسبة للتلميذ مليون ويوميتك 100. ما تستحي تحل تربط انت راسك عينا تخمة خيرنا. يا تاخذ دقلات من المكتب والتبريد والميوزه مالتكم. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ من انت؟ مو عيب. رجعنا لكم احبتي، وشفنا الفيديو وين ما جاسم الحجي من يسوي صوت دجاجه، يتحول من صوت بشر الى صوت دجاجه. طلعك عليه نكتة ونكته، ما ادري شلون يسويهن. وشفتوه شلون حمى، اعطوني مهله 20 يوم احرر الفلوجه وحدي، وما اريد كل اعطوني بس مي. عمي شلك بس سوالف هاي، ما تقول لي انت قاعد شقاوشيه، انت شقاوة هذول ربعك هم شقاوشيه، بالكفاح وسكينتك ام الياي وبطلك بيدك، عوف السوالف عمي. جابك عليهن انت، جابك على السياسيين، لو العم بدل بطلهن. وبالختام احب اقول اذا عجبتك الحلقة سوي like، واذا ما عجبتك سوي dislike، ولا تنسون الاشتراك، ولا تنسون دعم من عندكم، دعمكم يهمني. وكتبوا لي بالتعاليق على الفيسبوك او على اليوتيوب اكمل، يعني استمر بالحلقات انتقاد او ابطل. تحيات اخوكم حسين سفاح، في امان الله.